السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم كل مشاهدين داخل مصر وخارج مصر؟ ازيكم يا كل حبايبي؟ ام زينة تعمل ايه النهارده؟ حاجة بسيطة جدا عشان البنات اللي ما تعرفوش. ايه هو حبايبي؟ الكشك. في كشك مصر وفي كشك صعيدي، والكشك انواع، وكل دار ولها مدار. كل دار ولها مدار، يعني كل واحد له طريقته بمعنى اصح. فانا هعمله بكل بساطة عشان ما حدش يعني يزهق منه، ويعملوا البنات الحلوة اللي زي عيالنا ممكن يعملوه. هنا طبعا عندي شوربه سمينه اهي، بتاعت فراخ بلدي او اي شوربه تكون سمينه اهي يا حبايبي. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هي متبهره وكل حاجه فيها. جايبه لكم اهي. هتعملي ايه يا ام زياد؟ شويه رز صغيرين اهو، اكنك بتسلقي رز، رز بلبن اهو يا حبايبي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اهو يا حبايبي. بصوا طبعا انا هسيبه يستوي عشان ايه؟ هوريكم بعد كده. هنا طبعا يا حبايبي انا بحمر بصله عشان الوش وتحط عليه، فخليكم معايا يا حبايبي خطوه بخطوه. وبشكر كل حبايبي اللي بيعملوا لايكات، الف مليون شكر، وربنا يسعدكم ويديكم اللي نفسكم فيه. فخليكم معايا يا حبايبي، ومحدش ينسى الجرس يفعله. دلوقتي يا حبايبي رجعت لكم بعد ما الرز استوى يا حبايبي. بصوا وبقى سمين ازاي من الشوربه اهو يا حبايبي. اهو كده انا سويت الرز اهو. اتاكدوا بتعملوا رز بلبن. هتعملي ايه يا ام زياد؟ انا بحط لبن اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النبي. اهو يا حبايبي. في ناس بتحط زبادي. لا، طب ما هو اللبن هو الزبادي اهو يا حبايبي. بالطريقه دي انا بعمله بسيط جدا عشان ما حدش يلخن اهو. اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا دي حتت لحمه فيها اهي يا حبايبي كده اهي. شايفين؟ هتعملي ايه يا ام زياد؟ طبعا هسيبه بقى كده وهقلب فيه شويه. احط شعره ملح عشان طبعا اللبن. بسم الله الرحمن الرحيم. شعره ملح، شعره فلفل صغيره، عشان خاطر انا حطيت لبن. الشوربه فيها كل حاجه، بس طبعا بزود عشان الحاجه التانية اهو يا حبايبي. اللهم صل على سيدنا محمد. بصوا باين ان هو سمين ازاي، ولا زبادي ولا حاجه. في ناس بتحط عليه زبادي، كل واحد ليه طريقته، بس انا بقول لكم على الطريقه السهله جدا اهي. اهي يا حبايبي. هتعملي ايه يا ام زياد؟ اهو كده هيغلي ويستوي. هحط معلقه نشا، معلقه نشا، لان في ناس بتحط معلقه دقيق. انا لا، مش الصراحه يعني الله اعلم، انا ما جربتوش بالدقيق، بس انا بحبه بالنشا على حيث ان يبقى طعمه حلو كده. فانا دلوقتي هوريه لكم، خليكم معايا خطوه خطوه. دلوقتي يا حبايبي اهو كده دلوقتي استوى خالص اهو، بقى 100 100 اهو كده بالطريقه دي. هتربطيه بايه يا ام زياد؟ شعره، بص، معلقه نشا صغيره اهي. اللهم صل على سيدنا محمد اهي يا حبايبي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد اهي. حبه حبه كده، وايدك بردك فيه اهو. ادي الكشك بالطريقه دي اهي يا حبايبي. اللهم صل على سيدنا محمد. بص يا حبايبي، معلقه واحده بصل جواها اهي، تديله طعم اهو يا حبايبي كده. بيبقى طعمه جميل. تاكليه جنب بطاطس، تاكليه جنب اي حاجه انت بتحبها، جر منه ترشي الكلام ده اهو يا حبايبي. طريقه الرز بلبن ده اسهل حاجه، ولا تعملي دقيق ولا تعك نفسك ولا الكلام ده اهو، من النظام ده. واسهل حاجه يا حبايبي الصغيرين. عجبني اطفال صغيره من ضمن احفادي. يا ام زياد، يا تيتا ام زياد، احنا عجبنا الاكل بتاعك، وبقولوا لماما اعملوا زيه. بيقابلوني في الشارع، يا تيتا ام زياد احنا شفناك كنت بتزرعي، عاوزين نزرع زي ما انتوا بتزرعوا. اقول لهم اعملوا يا حبايبي. فالاطفال بالاخرى بتتفرج وبتقابلني في الشارع وبتعلق معايا، بيبقوا فرحانين قوي، وبحس ان هم بيتعلموا زي ما انا بعمل. فانا بعمل كل حاجه بسيطه عشان خاطر الاطفال الاخرى تتعلم. بلاش نكلكع كل حاجه في الاكل وتبقى كل حاجه بسيطه على الزمن. الزمن غالي، كل حاجه غاليه في الزمن ده، فنمشي نفسنا اهو يا حبايبي. بصوا طبعا هغرفه بقى واوريه لكم.
دلوقتي يا حبايبي انا عملت اهو، وكمان ممكن الاطفال الصغيره تاكل منه وتستحلاه. الاطفال الصغيره اللي هي في خلال بتاع 6 اشهر سنه تاكل منه وتستحلاه. بنص كيلو لبن عملت الكشك، جميل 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 قوي، بس جربوه وبكل بساطه، وكل واحد بيعمله بطريقته. انا بعمل بالطريقه البسيطه دي لان زي ما بقول لكم، انا لما بنزل الشارع الاطفال الصغيره يا تيتا ام زياد الحاجه اللي انت بتعملها حلوه، عاوزين نزرع زيك، احنا عاوزين نعمل اكل زيك، وبيقعدوا يتكلموا معايا اكنهم كبار، يعني سن 12 سنه. فانا بعلم الاطفال كمان الصغيره والبنات اللي هي العرايس اللي بتبقى كل حاجه سهله ليها. حبيت اوريه لكم يا حبايبي بالطريقه دي. نص كيلو لبن وبتاع يجي تمنة رز، نص كيلو لبن وتمنة رز. عمل الطبقين دول، ممكن تحمر جنب منهم بطاطس، وممكن تاكليه جنب ترشي، يعني شكل بقى زي ما انت عاوزه، انت براحتك. هو بصراحه طعمه جميل جميل، جربوا يا حبايبي، جربوا، هو اسهل حاجه. فانا حبيت اوريه لكم، ويا رب يعجبكم. ومحدش ينسى حبايبي الجرس، فعلوا الجرس يا حبايبي اللي بيتفرجوا عليا، انا عارفه كل اللي بيتفرج عليا، بس ما تنسوش تعملوا الجرس. وبشكر حبايبي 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 فعلا اللي هم بيعملوا لايكات واللي مشتركين معايا. الف مليون شكر، داخل مصر وخارج مصر. وكل سنه وانتم طيبين بالنسبه للسنه الجديده جايه، وتعودوا لها بخير. ويا رب حقها النبي كده، ولا يجيب حاجه وحشه المسلم ولا مسيحي، وادوكوا اللي نفسكوا فيه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.